قال المتنبي في بيته: الليل والخيل والبيداء تعرفني، السيف والرمح والقرطاس والقلم، نثرتهم فوق الأحيدب بنثرة كما تنثر فوق العروس الدراهم. أبثينة ملكت قلبي فاجوحي، وخذي بحظك الكريم واصلي. سيعلم الجمع من ضم مجلسنا بأنني خير من تسعى به قدم. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت من كلماتي من به الصمم. أقيموا بني أمي صدور مطيكم، لعلي لقوم لسواكم لأميلوا. وقال نزار قباني: من السهل جدا أن تضحي من أجل فتاة، ولكن لن تجد فتاة تستحق التضحية، فلا تحزن إن خانتك فتاة، فهي كالطير تشرب من كل قناة. وقاله في بيته الثاني: إني اخترتك فاختاري الموت على صدري أو على ضفاتر أشعري، لا توجد منطقة وسطى ما بين الجنة والنار، فردي علي فأني سأرضى عن كل قراري. تدللت في البلدان حين سبيتني، وبت بأوجاع الهوى أتقلب، لو كان لي قلبان لعشت بواحد، وتركت قلبا بهواكم معذب. كالعصفور في كف طفل يضمها، تذوق سياق الموت والطفل يلعب، لا الطفل ذو عقل يحس لما بها، ولا العصفور مطروق الجناحين فيذهب. يا معشر العشاق موتوا صبابة، كما مات كيوت بالهجران معذب. وشكرا جزيلا. بيت هذاك تاع فوزي. ومجبرة دخلت الفيلاج فوق غيولة دهماء، وسروال مشبوح بقرنب من الحلفاء الزيزاوي، والفرشي ملكلك على الظهر من عهد آدم وحواء، تغسله أمه كل عامين، وتكحل له عينه في عاشوراء، وزاوها كزاوي العوذاء في المرجاء، وفوذها كفوذ اللغماء في الصحراء. وشكرا إخواني الكرام على حسن الإصغاء. شكون انت؟ أنا فروج كيوت، اسمي فروج حمزة، أنا اسمي حمزة والمكنى بكيوت الساموراي شنفرة، أنا هو الشنفرة الجاهلي. ألا تعرفونني؟ أين أنت يا بثينة؟ أين أنت يا العنترة في المضارب؟ أقيموا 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 بني أمي صدور مطيكم. يا أبلة يا أبلة يا أبلة، اسأل الخيل عني يا بنت مالكي بما كنت لا تعلمي. نعم، هو حمزة صيد الأسود عاد يصطاد الحشرات. وشكرا جزيلا على حسن الإصغاء. ونلقاو الأشعار. ونحن نشكر بلدية المحمل على هذا تواضع هذا البلاد، راهي راح تخلع، راهي راح تريب كي الشابور. راس عبد هذين قيدوم، ها عاداتي ها قاداتي ها لكمات الحاف. وتشو تشو تشو. اخواني الكرام، يقول لك وخذوا الحكمة من افواه المجانين، حذاري إن انزلاق التربة من الكوارث الطبيعية. يا إخواني، يا أيها الشباب الضائع، أين أنت يا سيدي الرئيس؟ نحن نعاني. نعم يا سيدي الرئيس، سيد الحاكم، نحن نعاني، نحن نعاني. علاه هو يتكيف القلواز، أنا نتكيف الأفراز. علاه هو عندهم دوش في الدار، أنا عندي mangeoire. علاه هو ود العلالي، أنا ود الحناشي. علاه لا هو عنده 207، انا عندي 403. علاه هو عنده فيلا وعنده jardin وعنده piscine، وانا ساكن في كوخ. علاه، على هذه الحياة، على هذه الحياة المزرية. ولدي الكابا الفخالي الاسبان اوروبا تاشل، روح غادي يخدم ذا حمال ولا تخدم ذا مقاول. والله العظيم مش حكي لكم. كريم خزر من خضارين كان ساعتين ونص. ايه ولينا ربي خويا ولينا. شوف هذيك الحياة المزرية تاع الشباب. شوف شاب كيما هذا، شاب أنيق، شاب أنيق هذا، والله غير شاب أنيق. علاه يصرى؟ احنا نقولوا الدمير والداب. احنا البلدية تقول لك لازم تحفر، انا نحفر. انا راني قاري على روحي، راني سوتنيت، راني normalement راني ingénieur d'état، راني حاكم بلاصتي في حاسي مسعود. لا لا، ingénieur d'état لوحه في الادماج يدي 800,000، روح طيشو في الشبكه، روح طيشو في ال poste نتاع الاخر تاع الغابات، روح طيشو عس في مدرسه. Ingénieur d'état يعس في مؤسسه، او عيب، او عيب. ويطيح ال niveau تاع البلاد. ما نحتاج والو من البلديه، غير يعفونا برك، يقيلونا، اي فكونا على وجه ربي، فكونا، خرج من حياتي ثاني ولا. سبحان الله العظيم. يا سيدي، انت اللي راك تقول نصدروا الروينه للخارج، راه مشتاقين في الروينه نتاعك ولا مشتاقين في النخاله نتاعك. واحد يقول نصدروا الارارد والقرعه، وعندهم المالوكس وعندهم، عيب هذا، والله الله عيب هذا. وين لقاو الاشعار تاعك يا كيوت؟ ها؟ الاشعار في تاعك. المعلقات، اصحاب المعلقات السبعه، انا علقتهم، واحدة في السكنة نتاع بوبول، واحدة في السكنة نتاع طالبي، البابر نتاع تزقات اللي راح يديونا لجهنم. عندنا ثلاث بابر، بابور الاول نتاع مسعي، الثاني نتاع بوبول، والثالث نتاع طالبي. هذا هما اللي يديو القوافل جهنم، ونحطوا رئيس البلدية كمرشد في جهنم، نحطوه préfet، نحطوا ال député نحطوه chef d'orchestre. ربي الطريق ويلقى المجال، ويلقى مجال التغطية كما نقولوا هنا، يخرج لل réseau. شاب تلقاه يضرب في المخدرات، المشروبات الكحولية، تلقاه مريض بالبطولات، حب يتفرج عنترة بن شداد، حب يتفرج الزير سالم، على واه حب يدير بطولة. خاطرش ما عندناش حضارة، يحب يتبع الحضارة القديمة. احنا مازلنا هنا في البلاد هذه بالذات بلدية المعمل، يجبد لك سيف، طلع عليه تلقى عنده سيف عنده 1500 سنة هو مخبي، تحكي ما هي يجبدو، يقول لك نضربك في الساموراي وانت تشاشلك تقفط. ايه يا دنيا، قال له كي كنت حيذوك في الهربين هوني، منين كبرت وهو جداري حتى من نساعدو راه يضربوني. ويا ويح اللي طاح في بير وتقطعوا به سلسلته وشاف الخبر في الدواوير نساو صاحبته. يا حليل يا حليل العبد المغروم اللي داه النوم في العرس واختو مقابلته، هذاك ما تحسبوش من الناس المغرومين، حسبوه من الناس اللي ماتوا. ريت الغراب راكب على الداب والداب راخي مسلانو. يحكي يا مغدر دم، يا باب نزقوه يا غدار، تتمدي الملح، تتمدي الملح وبعد تنام في بعضكم يا اليهود، تبم كخفوني بعضكم. بلدية المحمل نطبق عليها هذا المعنى: مصائب قوم عند قوم فوائد. علاه كاين عباد هنا كي تكون عندك انت مصيبة يفرح، بين له بلي حاجة كبيرة صرات له، حاجة مليحه. ماذا به تكون ديما في المصايب. علاه هذا الاعجوبه شفناها غير هنا في الجزائر. الجزائر بلد 1.5 مليون شهيد. والله العظيم قسما بالله كون جي اي دولة راه تحتلنا غير تحتلنا في 24 ساعه. على واه؟ parce que على واه الشباب هذا كون يلقى يرجع كل قوم، كل يجبد carte blanche سكيبي، وكل يرجعوا قوميه زيقي وكل فرنسا. انت ديك ذيه مرثي ريح الشبكة 280 الف يسغي الساعة فازني التقشير. انت عندنا الحمام سيور غريور والتحكي دي سواء كيني انا وانا نا هو الحارث بن عباد، نا هو الزير سلم. ايه يا دنيا، انا واش راح نقول لكم يا شباب؟ ايه يا دنيا، إن أتاك الزمان بضره فالبس له ثوبا من الرضا، وارقص رقصة القرد في قصره، وقل يا حسرتاه عما مضى، ولا تأسفن لغدر الزمان، فلطالما رقصت على جثث الأسود كلابا، ولا تحسبن برقص هذا قد تعلو على أسيادها، فالأسود تبقى أسود والكلاب كلاب. إخواني الكرام، أنا مش راح نقول: وإن رأيت أسنان الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم، الق بعدوك التحية ولا يكن منه زمانك خائف، فإن أتاك يوم مبتسم فاحذر منه إنه عدوك اللدود. إخواني الكرام، أنا وش راح نطلب؟ نطلب حاجة، والله نطلب حاجة للشباب تاعنا، ربي يهديه. الشباب تاع تزكوات كل مريض بالرجلة تاع ما يجبد لك روندالي الزرقاوي يشكل، الزرقاوي يشكل تبيريخ يا اليهود، يا يهود محمد، والله لا تربحكم ولا ترعب فيكم عظم، والله العظيم. شنو نقول للشباب هذا؟ تري عندي جار ضاضينا triangle برمودا، مثلث برمودا ضاضين، كيف ندير؟ كيف تحكي ساكني؟ واش راك الرايصة؟ واش كان الرايصة يا اخي؟ دغرت الاخر الرايصة يا الاخر صافي الرايصة. يجبر الكلاب عليها ما صغيرة حبوه الحلوة دوك تنكي ولا كلام ما صغيرة حبوه الحلوة. كاين جبر الضين يشوف الجبر وقاعد يتناصر. ونهني عنا الملاهيات اخوتي اعلم قرير الشتقل يقول قرص صباح الخير يجيب بدا مليون، قرص صباح الخير 9 10. طيب التليفون قرص flexi عمري، دقيقة ونبعث لك كارطة عمري لا flexi. يا واش راح نقول لكم؟ فيق يا بريق، داروا بك التيس. انا واش راح نقول للشباب؟ تحكي مع فارس المغوار الزير السالم الحارث بن عباد ان انت يا بوثينة. شكرا يا اخي المبارك على هذا ال reportage هذا اللي راك درتو. bonne question هذه، وهذه راه projet، ماذا بيك تبعثوا هذا، تبعثوا الفيسبوك. عدوي الذي سلب حريتي وماذا نال؟ فسبحان الله الذي أماتنا ثم أحيانا. فقيدوني فلست أخشى قضبانا، واسجنوني فلست أخشى عذابا. نعم يا إخواني الكرام، صلي يا متعوس لا تلقى قبرك منجوس، غير الدود والخنفوس والنيران المقدية. يا بو نادم، يا وسواس، يا وكال نتاع الناس، وين امك؟ وين باباك؟ وين الجيل اللي ظهر معاك؟ يا ويلولي كلا رمضان وزاد الشيء اليتامى، يفتح له ربي بيبانو وينيكو جهنم. Coupé، c'est bon reportage خويا، c'est bon رحم الزيني يا نمار الزيني خويا، الزيني الزيني، راني كارت المحمل، انا نشكرها المحمل.